الحدث. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مشاهدينا الكرام بحلقة جديدة من برنامج استوديو الحدث. راح أقول لكم أنا هاي الحلقة أعتبرها استثنائية بكل معاني الكلمة. ليش استثنائية؟ هواية سامعين بغداد لا يمكن فصلها أو لا يمكن فصل العراق كما لا يمكن الفصل بين الرصافة والكرخ. كل احنا سمعنا هاي العبارات وعلى مر السنوات احنا نسمعها، لكن ما فد يوم حسينا بيها بقد ما بهذا الوقت الصعب والشدة اللي احنا نمر بيها. لما سمعنا هاي الكلمة ترن كل احنا وقفنا. كل شيء تغير بهذه الفترة الأخيرة بعد ما دخل تنظيم داعش، بعد ما تهجروا العوائل، بعد ما نسحوا وهاجروا. صارت كل كلمة تنحكي إن كانت سلبية أو إيجابية تأخذ صداها بالعراق. ومع الأسف أنه في كلام سلبي كثير احنا تشبعنا به وامتصيناه مثل الاسفنج الى ان وصلنا لمرحله انه مو قادرين نطلع هاي الاشياء السلبيه. لكن لما تجي كلمه ايجابيه بلحظه من اللحظات كل احنا نوقف ناخذ استعداد لها وتعظيم سلام. كل احنا نعرف معاناه النازحين، وكل احنا شفنا قناه الحدث كانت سباقه بنقل معاناه النازحين. اكو رجل اشيب لحيته وعقاله وشفيته ما سوى اللي ما حد سواه صراحة. سوى العجب ببلاد العجائب. كف الدشداشة وشفص بالطين ونزل عند أهله وناسه وقال هذا شرف، لأنه أنا هم أحمي شرف الظفيرة. وكل احنا كنا نريد نوصل صورة هذا الرجل. اقتدوا بي يا ناس، اقتدوا بالاعتدال، اقتدوا بالوسطية، اقتدوا بالتقرب اللي يتخذه هو. اتحداكم اذا واحد كان يعرف هذا الرجل سني او شيعي الا بعدين لما سمى بالمنصب. عبد اللطيف الهميم، الشيخ الدكتور عبد اللطيف الهميم رئيس ديوان الوقف السني، بس اسم. هو عبد اللطيف الهميم بس، لا اكثر لا اقل. عراقي، رجل دين، مفكر اسلامي، يتمتع بفكر إسلامي صرف، نقل لكل العالم، خلى نظرة كل العالم تتغير عن الإسلام. مؤتمراته، روحاته، جياته، وإحنا قاعدين صافنين عليه. يطلعون بعض السياسيين يقولون هذا الرجل اتخذ من الدين وما دين لعبة حتى يتقرب للسياسة. محتاجكم هو حتى يتقرب للسياسة؟ لا محتاجكم، لا يمكم ولا يريدكم ولا يريد سياستكم. الرجل يحمي شرف الظفيرة. لو بيكم عاقل يفتهم شنو معنى شرف الظفيرة، بس ما يعني مع الأسف على كل إنسان يجي ينتقص من شخص يحاول يساعد أهله وناسه. خلوني أرحب برئيس ديوان الوقف السني الشيخ الدكتور العلامة عبد اللطيف الهميم. مرحبا بك دكتور. حياك الله. حياك الله، يحفظك ويسلمك. بغداد لا يمكن فصلها كما لا يمكن الفصل بين الرصافة والكرخ. نفس اللي يريد يفصل بغداد والرصافة والكرخ هو نفس اللي فصل الابن عن أهله والزوج عن مرأه، واللي يريد يقسم من نفسه، يريد يقسم كل محافظة يحطها على جهة وما جاي ينجح. بسم الله الرحمن الرحيم. بالتأكيد لا يمكن فصل الرصافة عن الكرخ كما لا يمكن فصل القوس عن ربابها ولا القمر عن ضوئه ولا العطور عن العطر إطلاقا. أنا أعتقد وبيقين أن العراق هذا البلد العظيم الكبير صاحب الحضارات الكبيرة والتاريخ الكبير والقامة الكبيرة، أن هذا العراق قد تعرض إلى مؤامرة كبرى شأنه شأن كل الحقيقة الوطن العربي الذي تعرض من قبل أيضا لمؤامرات كبرى. شوف تاريخيا منذ سايكس بيكو وإلى اليوم تعرض الوطن العربي إلى مؤامرة كبيرة. نحن ننتمي إلى جيل هو جيل نحسبه أن الجيل الذي كان يؤمن بأن الأمة العربية والوطن العربي من طنجة إلى رأس الخيمة أمة واحدة ووطن واحد. وجاءت سايكس بيكو فقسمت العرب إلى 22 دولة
ونشأت الدولة القطرية التي فشلت الحقيقة في قيادة مشروع سياسي، وكذلك فشلت في قيادة مشروع تنمية في كلا الاتجاهين. يعني لم تنجح في صناعة مشروع سياسي، وكذلك لم تنجح في قيادة مشروع تنمية. يبدو أن هذه المؤامرة سايكس بيكو وتقسيم الأمة إلى مجموعة دويلات متناحرة لم يكفي المخطط الاستراتيجي الغربي أو الآخر، فعمد إلى مخطط جديد، وهو تقسيم الدولة القطرية الواحدة إلى كانتونات على أسس عرقية ودينية. وتم الحقيقة توظيف الطائفية توظيفا رهيبا بإحداث انقسام رأسي على مستوى الأمة على المستوى الطائفي شيعي وسني، وهو أخطر الانقسامات. يعني قد يكون الانقسامات العرقية الأخرى إلى كردي عربي قد تكون أقل خطورة، لأن الموضوع الدينية إذا ما وظفت سياسيا ستكون أخطر. الطائفية هي الجرثومة الكبيرة التي زرقت الحقيقة بيننا إلى اليوم. مرينا بمرحلتين ويراد لنا أن ندخل المرحلة الثالثة. المرحلة الأولى الطائفية كانت ثقافة النخبة بعد 2003. هذه النخبة أرادت توظيف الطائفية للاستفادة منها في صناديق الاقتراع من خلال الانحياز الغرائزي الذي يحدث طائفيا، بحيث كل شخص يحصل على مكاسبه من خلال انحياز الغرائز الطائفي، كل طائفة لأبنائها. هذه كانت ثقافة النخبة المرحلة الأولى. المرحلة الثانية تم توظيف الطائفية والوصول بها إلى ثقافة شعبوية، وهذا كان خطر جدا. يعني المرحلة التالية دخلنا إلى أن الطائفية تحولت إلى ثقافة شعبوية. اليوم ومنذ فترة ليست بالقصيرة أريد للعراق والوطن العربي عموما، خصوصا المشرق العربي، أريد له توطين الطائفية. لم ينجح هذا المشروع، هو مشروع توطين الطائفية، بدلالة أن العراق اليوم وضعه أفضل بكثير من وضعه قبل عام، لأن الجماهير وقت اللعبة وقواعدها، وبالتالي أنا أعتقد أن هذا المشروع سيفشل. هذا المشروع إذا ما فشل في العراق سيفشل في كل الوطن العربي، ولا ينجح ولا في أي مكان. إذا مفتاحه هو مفتاح فشل ونجاحه وكل شيء مفتاح إنهاء الطائفية أو فتح الطائفية هو العراق، ومفتاح أيضا الحقيقة القضاء على الإرهاب هو العراق. ما لم يتم القضاء على الإرهاب في العراق لن يكون، سيبقى الإرهاب يضرب بجذوره في مصر، في ليبيا، في سوريا، في تونس، وربما سيمتد إلى بلدان أخرى مسيطر عليها اليوم أمنيا لكنه غير مسيطر عليها من الناحية الفكرية. هنا يعني أستمحلك العذر حتى أقاطعك في سبيل أن ندخل في عمق الموضوع أكثر. خلينا نشوف هذا التقرير، ما نحكي احنا عن الحاضر والمستقبل. خلينا نشوف هذا التقرير مشاهدينا، بعدها لنا عودة. هي فرقة ضالة، شأنها شأن كل الفرق الخارجة على القانون اليوم. بعض أهلنا بغى علينا وما أكثر من بغى علينا. قلها عنيت المزورين شعوبهم الهابطين بهاوية. قلها فحارس المرء أجله. هذه بعض كلمات الشيخ الدكتور عبد اللطيف الهميم رئيس ديوان الوقف السني الذي قدم الكثير للنازحين والمهجرين والمحتجزين في تركيا. وعلى طول أنا وياكم إن شاء الله، ما أعوفكم أبدا، والله ما أعوفكم نهائي، والله الله يديمك الله يديمك شيخ. ونرجع إن شاء الله، لازم نرد. رئيس الديوان أكد على ضرورة تفكيك الخارطة الفكرية للإرهاب على أساس علمي من خلال تكاتف الجميع ونبذ العنف والطائفية من أجل القضاء على تنظيم داعش الإرهابي. كما قال النبي صلى الله عليه وسلم: فإن أخذوا على أيديهم نجوا ونجوا جميعا،
وإن تركوهم وما أرادوا هلكوا وهلكوا جميعا. كذلك طالب رئيس ديوان الوقف السني بضرورة العمل المشترك من أجل محاربة الإرهاب والغلو الفكري المتطرف. أيضا دعا إلى محاربة الإرهاب بالمؤسسات التعليمية والمناهج، وأن يأخذ المعلم دوره في ترسيخ المبادئ التي جاء بها الرسول الكريم محمد صلى الله عليه وآله وسلم، والتي تدعو إلى الوسطية والاعتدال، مؤكدا بأنه عند اشتداد المحن يبرز دور الأستاذ لقيادة المجتمع والخروج بالناس إلى بر الأمان من خلال تجديد الخطاب وإعادة الجامعات لهيبتها وللأستاذ مكانه. كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته. تحرير المعرفة والفكر هو مسؤولية المؤسسات الدينية والاجتماعية ومنظمات المجتمع المدني، هو مسؤولية كل واحد منا. وأثبت ديوان الوقف السني بأنه السباق في مجال الإغاثة وتقديم المساعدات الإنسانية للنازحين، وبإشراف رئيسه بالإضافة إلى تبني قضية اللاجئين العراقيين العالقين في تركيا، وقد تم بالفعل إعادتهم على 3 وجبات إلى الآن. وقام الديوان بتوفير الطائرات التي نقلتهم من تركيا إلى بغداد، وكذلك توفير المسكن وكافة الاحتياجات اللازمة لهم. مرة أخرى أرحب بفضيلة الشيخ العلامة الدكتور عبد اللطيف الهميم رئيس ديوان الوقف السني. مرحبا بك شيخ. أول ما سألتك بداية الحلقة قبل لا تجاوبني تحسرت، شو تذكرت؟ لا، تذكرت كل هذه الهموم الكبيرة الحقيقة. يعني نحن اليوم نعيش في مأزق حقيقي، يعني خصوصا على مستوى العراق. هناك أزمة مهجرين، هناك مدن اختطفت بالكامل، اختطفها الإرهاب، شرد أهلها يعيشون في المنافي، يعيشون في المخيمات، شلالات من الحزن، شلالات من الألم. نحن أيضا إلى اليوم لم نستكمل بناء مؤسسات الدولة، نحتاج إلى وقت كبير في سبيل تحقيق نموذج دولة حقيقي، دولة قانونية تقوم على قاعدة المواطنة المتساوية، وأن الجميع في مركز قانوني واحد. كل هذا هو آلام كبيرة، يضاف إلى ذلك آلام الأمة الحقيقة. الأمة اليوم كلها، يعني أنا من غريب ما أسمع أنه في المرحلة الأخيرة لم يعد يسمى هذا المصطلح الرائع اللي كنا نسمعه الوطن العربي، اليوم تسمى المنطقة العربية، وكأنه يراد تغذية الفكر، إعادة غسل الأدمغة من فكرة هذه الأمة الواحدة من طنجة إلى رأس الخيمة، أو من طنجة إلى جاكرتا، اللي كنا نحلم أن الأمة الإسلامية باعتبار أن هذه الأمة من طنجة إلى جاكرتا يحكمها دين واحد، قبلة واحدة، نبي واحد. كل هذه المشتركات الكبيرة كنا نحلم بأن الأمة العربية ستكون ملاك لوحدة العالم الإسلامي من طنجة وإلى جاكرتا. فجأة وجدنا أنفسنا نريد أن نحافظ ليس على الدولة الواحدة الحقيقة، حتى على المنطقة الواحدة. يعني اليوم نتحدث نحن عن أقاليم إدارية، إقليم الأنبار، إقليم صلاح الدين، إقليم نينوى، نتحدث عن أقاليم. هذه كلها مأساة كبيرة. المأساة الأكبر أنه إلى حد هذا اليوم نحن لم ندرك المأزق. يعني إلى اليوم نحن نتصور أنفسنا بلا مأزق، في حين نحن جميعا نعيش في مأزق.
احكي لي عن المأزق اللي نمر به، مسألة أكثر من 3 ملايين نازح، مخيمات أنت وصفتها هذه مصيبة كبيرة الحقيقة، مخيمات بائسة كارثية لا توجد فيها متطلبات الحد الأدنى للعيش، على الرغم من أنه من شهر إلى اليوم ربما تغير كثير من الحال. يعني الآن وجد دفق قوي للآخرين لأن يعملوا في هذا الاتجاه. هذه المشكلة كانت نائمة لم يستيقظ عليها الناس إلا بعد وقوع الأزمة والكارثة الكبيرة، علما أننا كنا قد علقنا الجرس بأن مشكلة ما ستحدث خلال نوفمبر وديسمبر، ولا زلنا إلى اليوم نقول أن هناك مشكلة على مستوى النازحين. شوف، 3 ملفات ستواجه الحكومة العراقية والشعب العراقي عموما ما لم يتم دراستها من خلال خلية أزمة بعقل جوال كبير وخيال إداري وسياسي خلاق. هذه الأزمات ال3 ستواجهنا، وكل أزمة هي لا تقل عن مثيلتها. الأزمة الأولى ملف النازحين، الأزمة الثانية عودة النازحين، الأزمة الثالثة هو إعمار المدن التي خربت بالكامل. كل البنى التحتية انتهت، أصبحت مدن أثرا بعد عين، الأحياء بكاملها أبيدت، وبالتالي هذه مشكلة. هذه الملفات ال3 ستكون مشكلة كبيرة يجب أن تقودها خلية أزمة بعقل جوال كبير وخيال سياسي وإداري خلاق في سبيل أن نخرج من هذا المأزق. ليش ما مع ملاحظة الآتي، وهذه هي النقطة الحقيقة التي أثرها حضرتك في المقدمة، وهي نقطة مهمة. هذه الملفات ال3 يجب تحييدها، وأنا للأمانة للمرة الألف قلتها في أكثر من فضائية وأكررها مرة أخرى، هذه الملفات ال3 يجب أن تبقى ملفات محايدة، بمعنى تحييد الملفات ال3 وعدم تسييسها، لأنه إذا دخلت السياسة أي من هذه الملفات ستفسدها، وبالتالي سيدفع هؤلاء الضحايا النازحون الذين يعيشون في كارثة إنسانية وفي مخيمات بائسة لا تتوفر فيها الحد الأدنى من متطلبات العيش، سيدفعون الثمن باهظا. سيدفع الشيوخ، الأطفال، النساء، هؤلاء الفقراء المقهورون الذين لم يستطيعوا أن يجدوا مأوى وظل مأوى متكأ لهم من الحر والبرد وقسوة الشتاء، لم يجد. هؤلاء سيدفعون الثمن باهظا. هذه الملفات ال3، ملف النازحين يجب أن نتعامل عليه على أنه ملف إنساني بعيدا كل البعد عن التسييس هذا الملف، على الرغم من أني أعتقد أن هناك كثر يحاولون تسييس هذا الملف، وهذا أخطر ما في الموضوع. النقطة رقم 2 عودة النازحين وملف الإعمار. هذه الملفات ال3 يجب أن تكون ملفات محايدة، وأن تقاد بعقول جوالة وخيال إداري وسياسي خلاق. هنا منو يحاول أن يستغل هذا الموقف سياسيا؟ للأسف الشديد الحقيقة هناك بعض القوى السياسية تريد الحصول على مكاسب من خلال هذا الملف. زين، الناس شلون تقدر تميز؟ خصوصا في المناطق المتنازع عليها. أنا أعتقد أن قسم من هؤلاء العوائل مرتهنون للحصول على مكاسب سياسية في المناطق المتنازع عليها. هناك أيضا الحقيقة تسييس هذا الملف، محاولة زج السياسة فيه إلى وتوظيف هذا الملف سياسيا. أنا أعتقد مطلوب من الدولة العراقية في معالجة هذه الملفات ال3 أن يكون هذه الملفات تحييدها، عدم السماح للسياسة بأن تدخل هذه الملفات ال3، لأن السياسة إذا دخلت أي من هذه الملفات ستفسدها، والضحايا هم الضحايا الفقراء النازحون. راح أسألك عن هذا الموضوع، بس بعدين تجاوبني بصراحة شيخنا. لكن خليني هسه نحكي بمسألة المعاناة الإنسانية. الوقف السني يقدم أبسط هاي الخدمات من جهود ذاتية، جهود الخاص. يعني أنا أعرف موازنة الاستثمار تحولت للنازحين.
بكل لقاء تلفزيوني انت تطلع واحد يسالك يقول لك شيخنا منو اللي يقدم لك الدعم او منو اللي يتحمل، انت تقول والله كل احنا متحملين هذا الموضوع، هاي مسؤوليه مشتركه الحكومه كذا. لكن انا اشوف هسه انا واحد من الناس هسه اتجرد من صفتي الاعلاميه واصير مواطن، اشوف بس عبد اللطيف الهميمي اللي شايل دشداشته ويركض، ما شفت فد يوم وزير، ما شفت فد يوم مسؤول. شيخنا بصراحه منو اللي داعمك ومنو اللي ما داعمك ومنو اللي قال لك إيه انا اقدم واقدم وطلع بالتلفزيون قال انا راح اقدم وما قدم شيء بصراحه؟ لا بصراحة ووضوح. أولا هي موضوعة المسؤولية الحقيقة هي مسؤولية الجميع، لم أزل إلى اليوم أقول بالضبط أن موضوعة النازحين هي مسؤولية دينية وأخلاقية ووطنية. دينية وأخلاق أولا وقبل كل شيء، دينية وأخلاقية ووطنية. ويشهد الله أن هذا الملف ما دخلته ولا خطوت فيه ولا خطوة واحدة وللنفس فيها حظ، والله يشهد الله. الحمد لله. والله لم أبغي إلا رضا الله سبحانه وتعالى في كل ما قدمت، وأنا قدمت القليل وأعتبر نفسي إلى اليوم أنا مقصر بالإزاء إلى شلالات الألم والحزن التي يعانيها النازحون. هذا ابتداء. النقطة رقم 2 الحقيقة أنا لم أتلقى الدعم، هذا حقيقي، يعني لا توجد. هي بالأساس العرب غابوا عن المشهد، المنظمات العربية المتخصصة إنسانيا غابت عن المشهد، علما أنها موجودة في مشهد. المنظمات الخيرية موجودة في المشهد، موجودة في مع النازحين السوريين، موجودة مع النازحين في موجودة مع أزمات كثيرة في أفريقيا وآسيا وحتى أمريكا اللاتينية. يعني حتى أمريكا في الزلزال الذي ضرب واحدة من الدول قبل عامين كانت هذه المنظمات موجودة. مع الأسف الشديد غابت هذه المنظمات عن المشهد العراقي ولم تقدم أي شيء. ربما هي انت حضرتك الامين العام للمؤتمر الاسلامي الشعبي العالمي، اي ربما قدمت دعما تحت الطاوله لجهات، لكن هذا للامانه هذا غير موجود على مستوى المخيمات. يعني لا نعرف. يعني هي تقدم بس للجهات بس ربما انا لا اعلم والله، حتى اكون ايضا لكن انت سمعت من الناس حتى اكون شاهد، حتى اكون منصف. العرب غابوا عن المشهد. المنظمات الأممية المتخصصة اللي هي منظمات معنية، لأن هي منظمات أممية، هي الجهة القطاعية صاحبة الاختصاص في تقديم العون للنازحين، لم تقدم إلا هامشا صغيرا جدا، يعني وجودها وجود هامشي ولم يكن وجودا حقيقيا. المخيمات تفتقر إلى الآتي، تفتقر إلى مخيمات يمكن أن يعيش، ممكن أن تتحقق فيها متطلبات الحد الأدنى من العيش، هذا غير موجود. إذا فقدنا حقوق الإنسان. صحة وتعليم، صحة غير موجود وتعليم غير موجود. وهذه أبسط المقومات، لأنه أن يكون هناك مأوى يأوي الناس من الحر والبرد والصقيع. مأساة بكل المعايير. أنا لم يتقدم لي أحد بدعم كمؤسسة، لم أحصل على أي دعم. ربما للأمانة دعم أفراد عراقيين خطية فقراء مثلي ومثلك، ناس طيبين خوش أوادم، مساهمات يعني. هذا اللي يجيب له 1000 تراك سود، هذا اللي يجيب له 500 بطانية، هذا حقيقي موجود. يعني عراقيون بالمطلق، وهم عراقيون بسطاء، يعني وشيعة وسنة وكل شيء أبدا مختلط ومن كل الأطياف، يعني عراقيون حتى مسيح، عراقيون طيبون. شوف، تلقيت رسائل خلال الشهر الماضي من مسيحيين يبكون والله، ومن شيعة يبكون، ومن سنة يبكون. يعني هذه الأزمة أعادت الشعور الوجدان الجمع العراقي الذي يشعر بمسؤوليته. قدم مختلف المكونات، يعني فقراء، ناس بسطاء من الطبقة الوسطى، حتى نكون أكثر وضوحا، يعني من الطبقة الوسطى، يعني اللي هو عنده عيشته وعيشة أولاده وعنده ربما وفر مبالغ معينة. قدم 500 بطانية، قسم قدمهم 100 تراك سود، يعني هذا قسم قدمهم 20 قمصلة يعني شتوية. هذه هي عظمة العراق،
يعني عوفك ايش قد قدم، شنو اللي قدمه. هذه هي عظمة العراق والعراقيين. للأسف الشديد أن هناك دول تصرف، بعض أفرادها يصرفون على الروليت وصالات القمار في البلاي بوي والمليونير في لندن ومانشستر وفي جزر الهواي وفي مدن أخرى، يصرفون عشرات الملايين ولم يتفطنوا إلى مأساة العراق. والعراق على فكرة بصرف النظر عن الأنظمة التي سادت ثم بادت، حكمت ثم انتهت. العراق منذ 1922 كان ردءا للأمة ورديفا لها في كل المواقف التي مرت بالأمة، سواء كانت المواقف كوارث إنسانية قدم العراق مجهودات كبيرة، سواء كانت حروب قدم العراق تضحيات من دماء أبنائه وشبابه، سواء كانت هذه الأزمات أزمات اقتصادية اجتماعية. العراق كان دوما في الطليعة بصرف النظر من هي الحكومة التي تحكم منذ 1922 وإلى تاريخ اليوم. أنت كانت عندك زيارات للدول العربية، يعني ما معقولة أنه لما تحكي لهم هذا الحكي شنو يكون ردهم؟ لا الحقيقة أنا أولا قسم من الدول العربية هي قسم فقيرة وتمر بمأزق أيضا اقتصادي مثل الدول الكبرى الفاعلة والأساسية. أنا للأمانة ما زرت الدول العربية إلى اليوم، يعني منذ توليت الوقف، باستثناء دول فقيرة. هذه ليست مسؤولية الدول فقط، يعني أبدا، هذه مسؤولية المجتمع العربي، مسؤولية المواطن العربي. هذا المواطن الذي قدم في أفريقيا، قدم في آسيا، قدم في أمريكا اللاتينية. العراق على مرمى حجر منه. غاب العرب عن مشهد وملف النازحين الذي هو يمثل ملفا إنسانيا خطرا. العرب هم غائبون إلى الآن. سيبقى في ملف إعادة الإعمار، أعتقد أيضا سيغيب العرب عن هذا المشهد. ونحن الحقيقة كدولة، يعني نحن كدولة قادرون على أن نعيد بناء الوطن من جديد إذا ما استقرت الأمور. احنا قادرين على أن نعيد بناء الوطن العربي بصورة، لكن المشكلة أين؟ هنا السؤال، هنا أريد أسألك شيخ، احنا لا نجي نلوم العرب مباشرة نقول هم اللي تخلوا علينا، هم غابوا أم غيبوا؟ هنا هذا السؤال. احنا ما شفنا بحياتنا، ما شفنا موقف بهذه القساوة من الأخوة العرب إلا بهذه الفترة الأخيرة، إلا لما العراق وقع فعلا شفنا ما يعني العراق افتر ما لقى حد وراه. شوف، ما الغيب الحقيقة ربما، يعني أنت تعرف أنه هناك مشكلة، يعني الحقيقة ربما في استقلال القرار السيادي ربما، لكن أعتقد أنه في هذا الملف كان المفترض أن لا يغيب العرب، لأنه ملف إنساني لا يتعلق. العراق اليوم، ما أقول لك أنه أنت قصدتي بالمرحلة السابقة، شلون تريد هسه اليوم العراق محتاج لسببين أساسيين. السبب الأول أن ميزانية العراق لا تفي بمتطلبات الإنفاق الجاري وهذا الجهد العسكري الكبير. أنت تعرف الدول عندما تخوض حروب ماكينة كاملة من صناعة المال لن تفي بمتطلبات الحرب. هذا أولا، لأن الجهد العسكري محرقة كبيرة، يأكل ثروة بطريقة مجنونة، هذا معروف في كل العالم. النقطة رقم 2 هو انخفاض معدلات سعر النفط بهذا المستوى الكبير من 148 إلى 100 ثم إلى 45. هذا الهبوط الكبير جعل هناك الميزانية العراقية، هناك اختلالات حقيقية في الميزانية العراقية، وربما في العام المقبل سنعاني من مشكلة حقيقية، لأن حجم الإنفاق الحكومي حجم جدا كبير خصوصا على الموظفين، وخصوصا أننا لم نتنبه، لم نعمل شيء خلال 12 سنة الماضية
بتحويل الاقتصاد العراقي من دولة ريعية أحادية المورد إلى دولة قادرة على أن تلبي احتياجات مواطنيها من خلال موارد أخرى. يعني الأرقام، عندما تقرأ الأرقام ستكون الأرقام مذهلة يعني حقيقة في الاقتصاد العراقي. هناك اختلالات هيكلية وبنيوية على مستوى الاقتصاد العراقي. 2% يعيشون 98%. هاي 8 ملايين. احنا عندنا هواي نقوصات شيخنا، يعني اذا نجي نحكي على الاقتصاد حتى على الزراعة على كل شيء يعني بكل المقاييس. احنا اصلا نفتقد على 3 أشياء، 3 أساسيات هن الأساسيات. نفتقد العدل بصورة قانونية، ممكن أن الكل يتساوى قانونيا أمام القاضي. نفتقد إلى الطب والصحة، ونفتقد إلى التعليم. هاي ال3 أشياء الأساسية احنا نفتقد إليها، فلازم نرجع نأسس من جديد. خلينا نروح لتذكير بالعناوين مشاهدينا وشيخنا. تفضل خليك وياي، خلينا نشوف العناوين مرة ثانية وبعدين راجعين مشاهدينا. بالنسبة إلى قال أنه مرة أخرى أرحب بالشيخ الدكتور عبد اللطيف الهميم رئيس ديوان الوقف السني. شيخ، حملة يشهدها العراق فريدة من نوعها نقدر نقول. ما عايشين احنا بهيك ظروف سابقا، لكن بال10 سنوات الأخيرة كنا محتاجين لهذه الخطوة، بس ما ندري من وين نبدي بها، إلى أن طلع الدكتور عبد اللطيف الهميم سوى الحملة الوطنية لمناهضة الغلو في الدين والتطرف والإرهاب. هذه الحملة استندت على عدة جوانب إعلامية، ونشوف أغلب المحطات التلفزيونية بدأت تتجه باتجاه أن تنشر مبدأ الوسطية والاعتدال من خلال هذه الحملة، يعني إظهار الشكل الحقيقي أو الجانب الجميل للدين الإسلامي، والدين الإسلامي أجمل ما يكون. وأيضا من خلال تحركات لعبد اللطيف الهميم من أجل تغيير المناهج الدراسية. أنت تطالب بتغيير المناهج الدراسية، صح؟ شلون؟ لا، هو الحقيقة أولا الفكرة تقوم على الآتي. الفكرة تقوم على محورين أساسيين. المحور الأول أن الحل ليس حلا أمنيا، بل بالمحصلة النهائية هو حل فكري. قد تحرر مربع ما وتسيطر عليه أمنيا، ممكن، لكن إلى أي مدى أنت ستبقى مسيطر عليه أمنيا؟ هذه هي المشكلة. المشكلة يجب أن تبدأ بتحرير الفكر والمعرفة قبل تحرير المربع، أو في خطين متوازيين، تحرر المنطقة وتحرر العقول بالدرجة الأساس، لأن تحرير العقل هو المهم لاستقرار واستتباب هذه الأوطان أمام فكر همجي ظلامي وحشي مارس وأبشع الأساليب في القتل والذبح والتدمير والترهيب والعزل وكل شيء. مارس كل الخطايا والأخطاء. المحور الثاني اللي هو أيضا ابتنت عليه الفكرة، أن هذا الذي نشهده اليوم ليس هو الجيل الأول، وإنما هذا هو الجيل الرابع. لو تم معالجة المشكلة فكريا عند ظهور الجيل الأول ما وصلنا إلى الجيل الرابع اللي هو أسوأ إصدار. وإذا لم نعالج المشكلة على المستوى الفكري والاجتماعي والسياسي سيظهر إصدار خامس ربما يكون أسوأ بكثير من هذا الإصدار الذي بين أيدينا. الفكرة بنيت على هذه الرؤية نعم. من خلال المحورين. كيف نعالج المشكلة فكريا؟ إذن يجب أن نذهب إلى تفكيك الخارطة الذهنية والمعرفية للإرهاب.
عندما تم تفكيك الخارطة المعرفية والذهنية للإرهاب، ما هي الذرائع التي يقدمها؟ كيف يصل إلى الشاب؟ كيف يصل إلى المتلقي؟ كيف يحاول غسل مخه ودماغه إلى أن يجعل من شاب عايش في أسرة، يعيش في مدرسة، يعيش في كلية، إلى أن يخرج ثم يفخخ نفسه ويذهب إلى الأبرياء ليقتلهم ويذبحهم. هذه منظومة فكرية وقيمية كبيرة إذن يجب أن نعرفها. عندما فككنا الخارطة الذهنية والمعرفية للإرهاب وجدنا أن 72 مفردة يتعامل معها الإرهاب. 72 مفردة. تبدأ هذه المفردات بكل مفردة تغذي قيمة أو تغذي نمط، بذرة شرسة، بذرة شرسة، نمط من أنماط السلوك المنحرف، سواء كان السلوك هذا سلوك فكريا أو عمليا من خلال القتل والذبح. تم تغطية الحملة الإسلامية الوطنية لمناهضة الغلو والتطرف والإرهاب اللي احنا الآن باشرنا بها قبل شهرين 18/7 باشرنا بها، والآن ماشيين إلى النهاية في هذا الموضوع. عندما فككنا الخارطة الذهنية والمعرفية إلى 72 مفردة، إذن يجب أن نغطي ال 72 مفردة بمجموعة من الدراسات والبحوث تم تغطيتها من خلال مؤتمرات متخصصة، وكذلك من خلال ورشات تم تغطية ال 72 مفردة اللي هي تبدأ مفهوم الولاء والبراء والحاكمية لله، وتنتهي بحقوق الأقليات. شنو حقوق الأقليات في المنظومة الإسلامية؟ يعني هذه هي المفردات 72 مفردة، وكيف يتعامل الإرهاب معها، ويحاول أن يسوق نفسه على أنه هو الإسلام، خلافة، خليفة، إلى هذا الدولة الإسلامية، تنظيم الدولة الإسلامية في العراق والشام، والخلافة والخليفة. هو استغل الوجدان الجمعي للأمة بعشق نمط أو شكل مشرق من أشكال التاريخ، وهو الخلافة الإسلامية. هو استثمر هذا الوجدان الجمعي، الشعور الجمعي الذي يطمح إلى تحقيق دولة الأمة، هذه الدولة التي تشمل كل العالم الإسلامي وفيها خليفة إلى آخره. واستغل كل هذا وحاول أن يغذي المتلقي بمجموعة كبيرة من القيم. نحن نتعامل مع القيم المنحرفة، طبعا نحن نتعامل مع هذه القيم المنحرفة 72 مفردة. كيف نتعامل؟ هنا دقيقة، من يعرف أنه أكو 72 مفردة؟ بالتأكيد ليس الجميع يعرفها، لكن على أقل تقدير يجب أن تكون معروفة للقيادات الدينية، القيادات المتخصصة، في سبيل أن تتعامل معها. لذلك المرحلة التالية، ولهذا أنت بدأت تقترب من الخطباء خصوصا بالضبط. ولذلك نحن وجدنا أن هذه ال 72 مفردة التي نتعامل معها في سبيل أن نعيد الإسلام على قاعدة منهج الوسطية والاعتدال والعدل، اللي الله سبحانه وتعالى اللي هو امتياز الأمة الشاهدة. احنا أمة شاهدة، بمعنى لنا الشهود الحضاري على كل الأمم. هذا الامتياز قد تحقق لوسطيتنا، وكذلك جعلناكم أمة وسطا لتكونوا شهداء على الناس ويكون الرسول عليكم شهيدا. إذا امتياز الأمة الشاهدة أخذناه، هذا الشهود الحضاري أخذناه بحكم وسطيتنا. والوسط على فكرة هو ليس فقط الوسط، هو الوسط يمثل العدل والاعتدال، لأن الوسط هو النقطة المرتكز بين كفتي الميزان اللي هو العدل. يعني نحن أمة عادلة، ولذلك دوما نصرح نقول نحن أمة عادلة مع نفسها، أمة عادلة مع غيرها، أمة عادلة مع خصمها، أمة عادلة مع عدوها، لأنه نحن مأمورون بكل هذا الأنواع من العدل. نعم. خليني أسألك بموضوع العدل، لكن بعد ما نروح نشوف المحور الثالث، نذكر بعناوين المرة الثالثة والأخيرة حتى نروح للمحور الثالث ونناقشه مع الدكتور عبد اللطيف الهميم. ابقوا معنا.
شيخنا قبل أن نذكر بالعناوين كنت تتحدث عن موضوع العدل. يعني هل من العدل أن تترك الحكومة العراقية مئات العائلات المحتجزة بتركيا والوقف السني يرجع يتكفل حتى يجي؟ شوف، هو الحقيقة يعني هي المشكلة، يعني هي مو مشكلة حكومة، يعني أنا للأمانة هذا الموضوع ما أريد أركز عليه كثيرا. شوف أخي العزيز، هؤلاء خرجوا خروج غير مشروع من العراق، يعني خرجوا بوثائق، يمتلكون الوثائق الخمسة لكنهم لا يمتلكون الجوازات السفر للعبور. التعامل بين الدول يتم على أنه إذا خرج بطريقة غير مشروعة يتم حبسه، وبالفعل تم حبسهم. هؤلاء الذين تم إعادتهم إلى العراق هم كانوا محتجزين لدى الحكومة التركية، وفي حجز يعني في سجن. النساء فوق الأرض والرجال تحت الأرض. وللأمانة كانت هناك صنوف كثيرة من العذابات والآلام كبيرة لا نريد أن نذكرها لأن الإعلام ليس هو الساحة التي نتحدث فيها. تم الاتصال بالسفير التركي، وأنا اتصلت بالسفير التركي. تم الاتصال بالأتراك. الأتراك وجدوا فرصة مناسبة لأن يعود هؤلاء، لأن أنت تخلصهم من حمل ثقيل. أكثر من 1400 مسجونين عندهم. هؤلاء عبء على أي حكومة، وبالتالي أرادوا عودتهم. الحكومة العراقية من خلال عمل دؤوب تم إصدار جوازات الحقيقة وتأشيرات، جوازات مؤقتة لعودتهم إلى العراق وتم نقلهم. هذه المشكلة كبيرة الحقيقة. يعني شوف، أنا لست بصدد الدفاع عن الحكومة للأمانة، هذه كل هذا الذي تقول هو مسؤولية الحكومة. لكن اليوم الحكومة مشكلتها كبيرة جدا لأنها تخوض حرب ضد الإرهاب أولا، والنقطة رقم 2 عوائد النفط باتت ضعيفة، وربما سنكون في مأزق في العام المقبل نتيجة لأن الإنفاق الحكومي بالأخص على الوظائف والموظفين إنفاق جدا عالي، يضاف إلى ذلك الجهد الكبير الذي تخوضه الدولة. أنا أعتقد أنه على الحكومة العراقية أن تسرع في تحرير المناطق الموجودة تحت سلطة داعش، خصوصا محافظة الأنبار، لأن محافظة الأنبار إذا ما عاد أهلها إليها ممكن أن تكون متكئا لكثير من النازحين في المناطق الأخرى. أنت رحت لساحات الخطوط الأمامية للمعارك وشفت بعينيك؟ أي شفت. شنو اللي شفته؟ لا الحقيقة أنا شفت للأمانة، شفت أن الأخوة على مستوى العسكر يبذلون جهدا كبيرا. لم يكن بيننا وبين الخط الأمامي سوى النهر، وللأمانة كانوا يسمعون أصواتنا ونسمع أصواتهم، والقذائف المتبادلة يعني قريبة جدا. يعني هو فقط نهر الفرات، نهر الناظم الورار فقط، يعني هذا هو المشهد. المعنويات الحقيقة، معنويات الجيش والشرطة معنويات عالية. أنا أعتقد أن الأنبار ستحرر في المحصلة النهائية، لكن نريد الإسراع في تحرير الأنبار، لأن الأنبار إذا ما حررت سيعود أهلها إليها أولا، والنقطة الثانية ستكون متكئة لكل النازحين من المناطق الأخرى ممكن أن يعيشوا في الأنبار مؤقتا لحين تحرير مناطقهم. كلمة أخيرة شيخنا أريد من عندك للأبطال بالجيش والشرطة والحشد الشعبي والمقاتلين في أبناء العشائر. أنا الحقيقة يعني أقول لكل أولئك الذين يقاتلون الإرهاب في خنادقه، أقول لهم اصبروا واثبتوا أولا. والنقطة الثانية المهمة، اجعلوا الله سبحانه وتعالى، اجعلوا رضا الله سبحانه وتعالى هو المطلوب النهائي. أقيموا العدل في أنفسكم في سبيل أن تكون لديكم القدرة على إقامة العدل مع الآخرين. بالتأكيد أن كل التضحيات التي يقدمها الآخرون هي أقل بكثير من أن يقدم الإنسان نفسه في سبيل وطنه. أقول لأبناء الأنبار المقاتلين الأبطال الموجودين الحقيقة، أقول لهم هذه مدنكم على مرمى حجر منكم، ادخلوها
محررين لكي تحموا للظفيرة شرفها وللشرغل عفافه. دكتور عبد اللطيف الهميم رئيس ديوان الوقف السني، جدا أشكرك على هذه الحلقة، وإن شاء الله الكل يخلي دكتور عبد اللطيف الهميم قدوة له بهذه المسيرة الصعبة، يعني اللي تطلب من عندنا تكافل جميع الجهود من أجل الظفر بها. كلمة أخيرة أوجهها لكل المسؤولين بما يخص معاناة النازحين وإعادتهم إلى مناطقهم، بجهد فردي لكن كان جبار من قبل أصحاب المواكب الحسينية في تقديم خدمتهم بزيارة الإمام الحسين عليه السلام ل 22 مليون زائر عربي وأجنبي وعراقي، وقدروا أن يخلون بصمة لكل الناس اللي كانت تمشي على طريق الزائرين، حتى وصلوا إلى أبي الأحرار الإمام الحسين عليه السلام. شفنا مسؤولين راحوا احنا للزيارة، نتمنى من المسؤولين اللي راحوا للزيارة وشافوا المواكب اللي على الطريق بجهود فردية قدرت أن يعني تقيم، يعني ما أريد أقول أنه مش رفاهية، بس تقيم أبسط المقومات اللي ساعدت هؤلاء الزائرين أو الزائرون إلى الوصول إلى الإمام الحسين، نفسها تنعكس على الحكومة. روحوا للإمام الحسين، بس لا ترجعوا كربلائيين أو لا ترجعوا زائرين، رجعوا حسينيين. هذا أهم شيء، أن ترجعوا حسينيين، رجعوا حسينيين. هاي آخر، يعني ما أعرف أنه بعد أنا شنو أقول. أنا أشكركم جدا مشاهدينا على المتابعة، وأيضا